قاري للدني وإن من إنسان الران جرجا يا قارينا لفريقا جتون جمع جرجا سبو وسبونت وإن منهم جتون إنسان الران جرجا الكتاب كان الراجا لفريقا جتون جمع جرجا يلوون ألسنتهم غاري لجتاني دايبتن كوراي چونكن اسمانا لفريقا جمع جريا يلون جون خمران جاء ألسنتهم جون عرب ساني جاء بالكتاب أبو كتابة خمران جاء يلقون جون خججيرني جرا قراتي ساني خججيرني جرا كتابة قراتي ساني خججيرني جرا موجا يتاسبون جتون كيس سيتني بجتموجا من الكتاب أبو كتاب الراك سيتني بجتونو كبه كتابا زنك جيرني جير جدورو فساچو دما الذي أنزل الله ربي بوزة زنكنا خجيرني جير الثانية وما هو يجون على انتنين النموجا أبو كتاب الراها لنتينين كجيرني تجرجا هي قاري لتنتنا ويقولون دوب خجايا هو من عند الله بركنا إني كنت ربي برابو يا خجاني جرجا وما هو من ألنتينين أمو من الكتاب المنزل كتاب ربي رابو يا سنة ألنتينين جاء ويقولون أجون خايا على الله رب الرد الكذب أبو خجب خايا جاء دكاني جاء رب مرد وجاني جدوام يعلمون علم بخنين موجن سوانو دلانم كاذبون إسان كجبو تو علم بخنين كسي كجبو رب الرخاين جرجا ما كان لبشر طالك خنجتان جيا ما كان جوان تاني لبشر يجون المنامات جاء أن يؤتيه الله الكتاب ونزل لما تقال قرتت انقامان لما قالت نصارى يقادت نصارى نجران قاريد إن إيسى أمرهم يجولا يتعذرون يجولا ربا أو لما طلب بعض المسلمين قاريد الثاني السجود للنبي صلى الله عليه وسلم أيك خنجتاني ما كان وأنتان لبشر المنامات فانتان أيوتي الله الكتاب ربي نساء النوجة كتاب جاء ولكم كنو قرتي شريعة دنباسني بيخول ليس النوجة جاء والنبوة يا قاريدا كن دي سلين وجنين قاريدا ليؤتي الله الكتاب كتاب إساء النوجة والحكم كنو فهمي ليس النوجة فهمي شريعة ليس النوجة والنبوة يجون نبي ما ليس النوجة وأنت نجا ثم يقول كنا جتون للناس نما جتون انتان جاء كونوا عبادا لي أبونا أفتح قبروت الناتا جتون انتان جاء بقددي قبروت الناتا جتون انتان جاء ولكن أمو يقول نجام ليا كونوا تهاجتون ملجا ربانيين جتون أبو مفتوت تهاجتون ملجا كونوا جتون تها ربانيين جتون كنوا غرتي والربي خيت دلقتها جتون ملجا إيا قاري دولة مع العاملين تا جتون ملجا قاري دا كونوا تها ربانيين جتون والربي خيت غتابت دلقتها جتون ملجا ما كنتم تعلمون الكتاب وان كتاب خبر سيفتن تاتني بجتور بخيت دلقتها ججو ملجا
وبما كنتم تدرسون تدرسون ملواني في فكرات تاتني يجا والربي خيت دلقتا يجو وانت نجا ولا غاريدا يأمركم يهودا نجا غرتي نصارى نجران غبرما نقولي سان جناني ديبسا خنبوسه جن تكاو غري مسلم تو تانا بيف سجودو فيناني هنتو خوني دبي فكوتا داجچ اور كاداب جچا ربنا تخنبوسه جچو تولى كن يتاني ولا يأمركم ولا يأمركم يجور بالنسب كرات غاه ولا يأمركم وايسين جججا أن تتخذوا ما كان لبشر أن يؤتي الله الكتاب والحكمة والدور أي نبوة ثم يقول للناس نما ججون هنتان جا ولا يأمركم أبو ربي نسنا ججون لين هنتان جا جت تبنغاي ولا يأمركم يجون سنا ججون لين هنتان ولا يأمركم يجون سنا ججون هنتان أكخنا نجن ولا يأمركم ربي وايسين ججوج لتأكيد معنى النبي قاجب يسوع ولا يأمركم يجو وايسين جج ربي أن تتخذوا الملائكة ملائكة قرتو رتيز وايسين ججوج والنبي نبي يوتل قرتو رتيز ججوج أبو كبر ما قرأت رد وايسين ججدو سبحانه وتعالى كما تودت السايبة كسايبة قرأت الملائكة اليهود يهود اللين وزيري كقرأت نصارى اللين عيسى بن مريم كقرأت زنت ربهم قرأت تزين ججدو نصارى نجراني سايبة قرأت ده غاري لقام أنتنا يداني جيه سايبا قومين سايبا راتات ملائكة غبرما غدته يهودا وزيري غبرما غدته نصارى عيسى كغدته سنتي ربين غبرما غدته سنين ججوج أيأمركم بالكفر سيابو ربي نسنا ججا بالكفر يجون كفر متي سنا ججا هجا بعد إذ أنتم مسلمون يقوم يسين إسلام تاتني كفر متي سنا ججا جدو هو لا ينبغي له هذا خنتي سنا ججو نسام برباد مقايتنا وإذا أخذ الله ميثاق النبي واذكر إذا غزا الله وديسمي ودويت ربهم فولاجا ميثاق نبيين اجون عدي نبي يوتر ويت ربهم فولي سمي وديسيا لما آتيتكم غاري للتاني لما آتيتكم إنسان سنين كالنجاة ما موصول عجليني لما آتيتكم إنسان سنين كالنجاة من كتاب يا أبو كتاب الرئيسان سنين كالنجاة وحكمة أبو بكم الرئيس سان سنين كالنجاة وجاءكم رسول إذن أبقى سنين ويرقام كنوا قطما تهم جيا بما معكم غاري لتاني مصدق يجون قطما غتي لما معكم يجون كتاب نزني وجنجر سان قطما غتي جاء لتبيننه لا تؤمن النبي يجون جواب كسماتي أبو والله خيزت أمنتني موجها ولتنصرنه أبو خيسا قرد أمنتنا تمستني فوجها قال الله تعالى ربي نجي أقررتم أبو كيبلتني جاء وأخذتم على أقررتم ذلك يجون سبجيفتني جاء وأخذتم يجون أقررتم يجون سبجيفتني دكا كيبلتني أدي وأخذتم يجون كيبلتني جاء على ذلك يجون خنرتي كمسنين بانا عسري يجون أديت يكيبلتني جاء قالوا أقررنا قالوا دوبني جيا أقررنا يجون كيبل جيا قال فاشهدوا قال ربي نجي وشهدوا يجو
رقاتا على أنفسكم وأتباعكم بذات أبو رقاتا ونقرت ما أنت نلبوت سنرتي سنما رقاتا والرئيسين جلدي ونرتي رقاتا وأنا معكم من الشاهدين إلا كنوا قرت سني وجي ور رقاتا والراهي جيت بسوانا تنايا فمن تولى بعد ذلك قاري لك غنيتا وانا لله من الشاهدين عليكم جتشو والرسل الرقاب والراهي إسان سنرت الله والرقات والراهي ميسن الرقات جندو وزناتنا أنهي الرانفتو سن الرانفتنا جمع هدي موسين تنتنا رب سبحانه وتعالى وأنا معكم من الشاهدين أنيس والرقات والراهي وجيني دبي خنرت إسني في إسان سنرت تسكر رقات الرهيجين فمن تولى دوبنا من قرقلا أياك نجتاني فمن تولى بعد ذلك أبونا من قرقلا قادي تنقبلوا تيجي أولئك هم الفاسقون بعد ذلك الإقرار أقررتم يقربين جبودانا من قرقلا قادي تنقرر أولئك مثلهم الفاسقون إسان ما تخرى ربي ربه ربك الرجدوا أفغير دين الله فخير دين الله سواء دين ربي انتين يكون جشوم بربادني وله أسلم من في السماوات والأرض قال لا فغير دين الله سواء دين ربي انتين يبخون جم بربادني وله هال ربي غنا فاسلم يجون قالي جلب تمين من في السماوات سنن سمين خيست بجا والأرض يجون سنن دجي خيستاني ساليس ربي جلب قالي جلب تمنين جا طوعا ججون طلا بجا أبو دركي داني سالك ليسا جلب تمنين جا وإليه يرجعون طوعا ججون جاللا في وكران ججون برتا داني سالك لي جلب تمنين ولا يرجعون يجون كرسات ديف مني جا أكا خنا جتان مجيا أي قاري لدان طوعا وكرها وإليه يرجعون بوكر سادف مني فجازي مساني بقلت قلچا جندوا أكا خنا جتاني جدوبا إيا قاري لتاني معنى إجمالي تعريف كلام الله لإضلال الناس والتلبيس عليهم من صفات علماء اليهود من الأحبار أما دلقان شيكا يهوداتي في شيكا نصارى والنيسان دلقان كلام خطاب ربي خيست تيسن كلام ربي خطاب خيست تجيبو داجي شيكا يهوداتي في نصارى دلقان ثاني أمة جلس وجدت خطاب جيراني جيجو خنا برني والروا جلسوا يجوا إنسان شكا يهوداتي بخنصارى ورا أمة جلسوا جتة خطاب ربي جيره جتورنه العلماء الربانيون هم من رذو علماء ربانيوته هم رزقوا العلم والفهم والعمل akka kana je ulamaa'iin beekanii itti dalagan rabbaaniyyuuna warreen jaamu suni nama akkami nama beekumsa kenname beekumsa san keeysattis fahamii kenname beekumsa san keeysatti ammaas fahamanii itti dalaguu warra kenname santuu
rabbaaniyyoota ja'amaa warra beekee itti dalagu fahamee baratee fahamee warra itti dalagu isaan saniini rabbaaniyyoota ja'anii. maaliif rabbaaniyyoota ja'aniin wanni rabbaaniyyoota isaaniin ja'aniif hum rabbunnaas nama kana guddisan jechuu namni walii isaan sallaalateeti jeeliin meeqa isaanirraa ba'a karaa isaanii san deemu jechuudha saniifi rabbaaniyyuuna ja'aman warabbunnaas alaamaa fi salaahu diinihim wa duniyaahum karaa milkiin duniyaatii fi milkiin akhiraa jirtu irratti nama guddisanii saniif jecha rabbaaniyyuuna ja'amanii jedhe kanaaf maqaan kun irra dubbifama jechuudha amma ulamaa rabbaaniyyuuna warreen jaan isaan sani jechuudha nama maal kenname nama rabbiin beekumsa kenneefi beekumsa san keessatti fahamii kenneefi fahamii san keessatti maas itti dalaguu kitaabumoo beekisanuu itti dalaguu nama kenneef saniini ulamaa rabbaaniyyuuna jaanii jechuudha أخذ الله العهد على جميع الأنبياء فأشهدهم على أنفسهم وأممهم أما رب سبحانه وتعالى معنى إجمالي تيواني برنة ربي نبيوتا شفاو أهدي إرافوليت إرقاء جتشو برنة نبيوتا شفاو لبو ساني رتيس أكاسمت أمت ساني رتيس أهدي إرافوليت إرقاء قولي إسان إرقاء جتشو akkasumatti ifiifillee ragaa irratti ahadii isaan qabsiisee ergaa jechuudha baranne ummata isaaniitis gaariidha alaa anfusihim wa umamihim biliimaani bimuhammad sallallahu alaihi wasallam ambiyoota cufaahu akka isaan nabi muhammaditti amanan ambiyoonni cuftinu ammaa summanni ambiyoota san jala deemu tinu akka nabi muhammaditti amanan ahaddii irraa fuudhee jira rabbiin akka nabi muhammaditti amanan booddee nabiyyoota hate akka isaa tumsan ahaddii isaan qabsiisee jira akka isa jala deeman ahaddii isaan qabsiisee jira akkasumatti immas ragaallee isaanis ifirra godheeti rabbiilleen ififuu ragaa irratti tahee jira jechuudha kana baranne cufa ambiyootaatu akka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam itti amanan ahaddii isaan qabsiisee jira akka isaa tumsan akka isa jala deeman fashahaduu jeeni ragaa ammaas waana maa kun mina shaahidiin anilleen jee ahaddii qabsiisee jira jechuu baranne ستي الله سبحانه وتعالى